عماراتي 4 تهدم وصرت على الصفر بعد ما كنت بخير، وهذا الامر سبب كله هجوم على الاكل والشرب، قله المعونات، تسكير المعابر، الامور كل ما نابها بتسوء، الناس اكثر جوعا، اقرب للموت من الحياه. ونطالب الجميع، جميع الامم، جميع الامم المتحده، جميع الترام، كل العالم، بريطانيا، كل العالم، فرنسا اللي لها تاثير تنقذ هالشعب. شعب انظلم كثير يعني، فاحنا امورنا كل ما نابها بتسوء. يوم بعد يوم فتفضل بيهجموا، يعني ما فيش امكانيات نعمل قد ما بيقدروا يعملوا، ما بتكفيش، لانه العدد اكبر كل يوم بيزيد من الوضع اللي وصلت له البلد، لا في اكل ولا في شرب، اللي في السواق في الشيشه، في اطفال قاعده يعني كل يوم بتموت.